Radio Plus, plus qu'une radio. كنتواجدوا اليوم في مدينة الدار البيضاء في هذا ال restaurant الجميل كيتشان، مجموعين فيه كاع الحباب les artistes، وكنشكروا بزاف صاحبه المطعم على الدعوة هذه، ونتمنى ان شاء الله تكون هذه الدعوة هذه فاتحة الخير لينا كاملين، وهذه الملاقيه ديال صله الرحم اللي بيناتنا. وبالمناسبة كنستغل هذا l'interview مع راديو بليس باش نسلم على كاع les fans فريد النام والمغاربة كاملين، نقول لهم رمضان مبارك سعيد ان شاء الله باش ما تمنى. زوين انك تلاقى مع صحابي راديو بلوس، تنقول لكم برافو عليكم، كنحضروا دائما في l'événement مع السي اديب هذا اللي كنشكرو، هذا الصديق ديالي واللي ما مشاش معايا لايطاليا هذا العام خلى ليا بحال هكا. تنقول لكم برافو، نتلاقاو ان شاء الله مع هاد الناس هادو وبصحه والسلامة وطول العمر ورمضان كريم وكلمه سلام. انا فرحان اليوم تلاقينا في كيشطاغا مع خويا عزيز، عام ما شفتوش من طاليان فاش كان جايب الحليب مع من طاليان، من نهار الباريزه، نهار تسلفوا من عندي الباريزه والكروني ولكن خطا، وتلاقينا هنا الحمد لله. وكما كتشوف الاجواء زوينة، هو اللي بغى يشوف المحل يشوف ماليه. يمكن مقيل حتى في قراجات ديال الاخت ديالنا حسنه، تنقول لها بارك الله فيك وكبرتي بينا ودرت لي بحال امي اليوم في الطابله بحال الوالدة، ما تقعدش ما نطش، تنقول لك شكرا اختي وربي يخليك ليا، شكرا merci، bye bye، السلام عليكم. مساء الخير عليكم، جد مسرور انني نكون في هذا المطعم الانيق والجميل والماكله ديالو زوينة، اجواء زوينة، والجميل ان تلاقينا ب des journalistes صحابنا وتلاقينا بفنانين صحابنا وعشنا اجواء رمضانيه مغربية بامتياز. Donc اليوم كانت ambiance زوينة بصراحة، الاكل كان زوين، le service زوين، الناس زوينين. Donc رمضان مبارك سعيد عليكم كاملين باش ما تمنيتو ان شاء الله. Radio Plus, plus qu'une radio.